انا راجلي سحرته بقديه، بنظافتي في داري وفي روحي، بربيتي في ولادي، باحترامه. كي يدخل الدار يلقى حاجة كل يوم جديدة متغيره، كل يوم نعمل له vue مزيان، كل يوم انا داري تشبه لي داري تابلو كيفي انا. هذيك علاش قلت لك يا اكون يا لا اكون. هذا هو السحر الحقيقي اللي ما ينجمش يبعد عليا، وانا نحب. معناتها انت سحرته سحر طبيعي؟ سحر طبيعي رباني، لا من عند ربي. ها بنيتي، يتنحى اليوم السحر وغدوه باش نلقى يرجع يبقى احسن ولا لولو. انا لبنى راني يا نعيشوا couple محلينا، كل يوم على حب جديد وكل يوم على خاطر جديد، يبليش ليه. صباح النور، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومتهنين وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. حبيبتي، اذا كنتي اول مرة تشوفي قناتي نحب نقولك اهلا وسهلا ومرحبا بيك، نورتيني وشرفتيني والدار دارك. وحبيباتي الوفيات، كما toujours نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. الفيديو تاعنا اليوم ان شاء الله يا ربي راح تكون غنيه، فيها مواضيع ملاح، فيها مواضيع يهموكم، راح يكونوا فيها ثاني وصفات ملاح. رايحة ندير معكم وصفه مفور رايحة تجربيها وتدعي لي ان شاء الله يا ربي رايحين لاعجابك، ورايحه ندير لكم ثاني وصفه تاع شخشوخه تجي من اروع ما يكون. لهنا راني نعت لكم في les gâteaux اللي درتهم للعيد الكبير هذايا العام. راكم تشوفوا الغزالات نتاعي كل راهم متكين كيما الغزالات اللي فوق les boîtes des épices، كيما الغزالة تاع الكاس. والله يا البنات ما نعرف واش جاني على ال thème تاع الغزال ال doré، يروحوا فرات. المهم قلت لكم حبيباتي راح ندير لكم موضوع يهمكم، اللي هو كيفاش تلزي الزوج ليك، كيفاش تكسبيه، كيفاش تقومي بالزوج نتاعك، كيفاش نقولوا كيفاش تحاولي انك تكسبيه، بحيث انه كي تكسبيه وتكوني علاقة صحية بينك بين زوجك، علاقة شغل مستقرة، علاقة calme، علاقة مليحة، رايحة تأثر حتى على أطفالك وعلى التربية نتاعهم، راح تأثر لك على نفسيتك انتيا ثاني، راح يتحسن مزاجك كي تكوني قاعدة تتعاملي مع الزوج نتاعك بطريقة مليحة وهو يبادلك نفس الشيء، فهمتوني؟ هذه هي، يعني ما كانش حياء في الأمر هذا، لأنه حتى الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. يعني يا حبيبتي كي تطيعي زوجك هذا له عيب له حرام، وكي تقومي بزوجك وتكبري بيه هذا له عيب حتى هو وله حرام، فهمتوني؟ لذا نتبعوا مع بعضنا اليوم، بالكش تدي مني حاجة مليحه، بالكش انت تكتبي لي حاجة مليحة في التعليقات نديها منك حتى نستفاد فيها. وهذا كل يعني في كيفاش نقولوا في طريق ولا في سبيل انه نصلحوا علاقاتنا مع ازواجنا ونكسبوهم، وان شاء الله يا ربي ربي يبقى لنا ستر كاملين، وان شاء الله يا ربي تسهلنا كامل الايام ونعيشوا كل الاستقرار النفسي والعاطفي وكل شيء مع ازواجنا. لهنا حبيباتي كما راكم تشوفوا معايا جبت les tranches تاعي تاع اللحم، جبت entrecôte وجبت شوية تاع هبرات ملاح هكا تاع مفور، درت لهم لهنايا شوية تاع البصل، شوية تاع الفلفل الحار، شوية تاع الطماطم. اللي عندها فلفل حلو تزيد الفلفل الحلو، انا لهنا مكان ما عنديش. تملحي وديري شوية تاع زيت زيتونه وشوية تاع زيت العادية، وديري la moutarde وديري التوابل اللي تبغيهم. بالنسبة لي انا رايحة ندير العكري وفلفل كحل، ورايحه ندير واحد التشكيلة تاع توابل انا مخلطه فيها ثوم بودره، كزبر، شوية تاع عكري، شوية تاع راس الحانوت، توابل الشاورما، توابل المشاوي، شغل التشكيلة انا مخلطتها مع بعضها، شريعة عرام تاع توابل مخلطتها مع بعضها. لهنا الساعة راني نماريني في اللحم تاعي، وهذاك الثوم اللي راني نقص فيه من بعد رايحة نهز هذوك الثومات نرشق كيما راكم تشوفوا اللحم بالموس، ندخل فيه الموس كيما نطعنوا ازواجنا لو كان يخونونا. هذه رسالة تهديد مباشرة. المهم قلت لكم ها شوفي تعلمي كيفاش طريقه الطعن، هذاك هو باش نباصي انا. المهم قلت لكم تحلي اللحم، راني نضحك فريد، قلت لكم تحلي هذاك اللحم وديري فيه الثومات باش يزيد لهم واحد النكهة من اروع ما يكون. ورايحه ديري صبيبه تاع الخل، الخل رايح يخلي لك اللحم نتاعك حتى اذا ماهوش طيب يطيب لك زبدة. وكثري الثوم، الثوم راني درت بودره ودرت شرائح، وهاكم تشوفوا معايا راني نربي الثوم، راهو اللحم يحب الثوم. وهذيك التشكيلة تاع التوابل راني مديره فيها حتى شوية تاع كمون، راهو اللحم الحمرا تحب شوية تاع كمون باش تعطيها هذيك النكهة البنينه هذيك تاع اللحم تاع العراس. لهنا هاني مدايره شوية تاع زيت sans goût، ندير شوية زيت زيتون، وهاني قاعدة ندير في التوابل معاكم ونمارينيه، ومن بعد نكمل نخدمو معاكم. ودوكا ندخل لكم في صلب الموضوع. اول حاجة يا حبيبتي هي نحي الاهتمام الزايد. الراجل ما طلبش وانتي صاي جبتي له واش بغى، تلقيها تسقسي وتعاود، نعطيك، نحط لك بخده، نجيب لك تشرب، نجيب لك تتغدى. خليه كي يبغي الحاجة يا اما رايح يطلبها يا اما رايح يجيبها بيده. راكي كي تقعدي من وراه من وراه من وراه تخنقيه، ما عادش يبغي هذاك الراجل شغل تقربي له. خلي له شوية l'espace. والراجل ما يبغيش المراة الهداره ياسر، يبغي هو يهدر، فهمتوني، يهدر اكثر من يسمع. ما تكثريش الهضرة بزاف، خلي كلامك عزيز، فهمتيني، وكي يتقال في محله. وقالتهاش ياسمين عز، عليك وعلى الصوت الشتوي. فهمتيني، عليك وعلى الصوت الشتوي. هيا خوتي الكارثة لا تفرج راجل اليوم الفيديو عرف القوالب الكل. المهم قلت لكم حبيباتي، ماهوش عيب ولا المراة تكسب راجلها، انا ça fait plaisir اني نكسب الزوج. المهم قلت لك حبيبتي، صوت هادئ، مش كل ما يدخل وانتي معصبت لي راسك وقرنت لي حواجبك وتعيطي على ولدك فلان وولدك ما قراش وولدك ما دارش، ولادك ما رايحين يخرجوا، يعني الحق تاع ربي ما رايحين يخرجوا علماء، ما رايحين يخرجوا des professeurs، ما رايحين يطلعوا لنا صواريخ للفضاء. هي يعني نكونوا مع بعضنا sincères. المهم قلت لك حبيبتي قريهم في وقت القراية، فهمتيني. توصل هذيك 9 تاع الليل غشي كل حاكم بلاصتو، تروح تهزي هذيك السنيوه فنيجل تاع التاي ولا فنيجل تاع القهوة، وتروحي direct مع الزوج راس راس، واش درتي واش عملتي. ما تكثريش الاسئلة بزاف، غير شغل تاع الاطمئنان برك، فهمتيني، ما كيش راح تسكتي خلاص. mais وش هو اسمعي اكثر من تهدري، رام الهداره رام تلقيها هيك الراجل خالقه ربي هو يشتي يسمع، فهمتيني، يا يشتي يهدر ما يشتيش يسمع. l'essentiel لهنا راكم تشوفوا كل tranche تاع اللحم حطيت فوقها شوية من la sauce هذيك اللي تمارينات فيها، بعد ما كان قعد على الاقل ساعتين، خليه هو من الافضل تخليه ليلة طول في la marinade هذيا. المهم من بعد ديري في papier cuisson، بعد papier film، ومن بعد papier aluminium، ومن بعد ديري papier film، هو اخر حاجة. دوك تشوفوه معايا كي نقفلو معاكم، ومن بعد نعرف كيف نحطو في الكسكيس ونطيبو نفورو. اذا فورتيه في الكوكوط يدي لك 20 دقيقة وتحلي تفقدي الماء، ومن بعد تزيدي 20 دقيقة، ومن بعد تزيدي 20 دقيقة، يعني 60 دقيقة، يعني ساعة رايح يدي ساعة. لكن كل 20 دقيقة حلي افقدي الماء، لو كان ينشف لك الماء ولا يتحرق لك. mais كي تطيبيه في البرمة والكسكيس العادية تخليه ساعتين ونص، اشفاي ساعتين ونص. اذا عندك برمة وكسكيس عاديين ما كيش راح تفوري في ال cocotte-minute. هذه هي. شوفوا هاني غلفت papier cuisson، ومن بعد في ال papier film، ومن بعد papier aluminium. اخر حاجة رانا ما نديروش اي حاجة غذائية en contact طول مع الالومنيوم على جلد صحتنا، فهمتوني، راهو مسرطن. ديروا الساعة كيما راكم تشوفوا معايا papier cuisson ومن بعد papier aluminium، بعد الفيلم، مشان صحتكم يا غوالي، قالهاش هذاك السوري. لا علينا، قلت لك اخويتي وضع محقق كونان هذاك وطوغو اللي نهار طول ما اكتيفيتولو في الدار، حاولي انك تنحيه، فهمتوني. ما تقعديش كل يوم انت تحوسي عليه وين دخلتي واش خرجتي ومع من رحتي وعلاه رحتي ما ديتينيش، وذاك التانيب هذاك نهار طول، والغيرة الزايدة ثاني مش مليحة. نهار طول انت خانقه الراجل، علاه خزرتي، علاه عملتي، علاه هكا. رخفي شوية روحك مدام، رخفي روحك شوية. ايه والله كي تعزي كي تهزي روحك نقولك تتعزي، هزي روحك شوية دوك تتعزي. المهم قلت كل وقت اللي تصرفيه انتي عليه واش درتي واش عملتي، اعتني بروحك، نحي عليا هذيك القندوره ملي يدخل وانتي لابسه بهذيك القندوره مكسرة كي الكرشه. روحي خوتي مثلا دوك نقول لك جستي النبض، روحي والله جستي النبض. كيفاه تجست؟ تقولي لي كيفاه نجست النبض؟ انا مدايره تاع كل ما يحب يروح قال لي عيط لي يا اخي، قول لي مثلا كش ما احتاجتي اني مروحة، اني مروح، كش ما احتاجتي اني مروح، مثلا نجيب لك قضيان ولا le temps هذاك اللي هو قال لك كش ما احتاجتي اني مروح، c'est bon انت وصلتك الرسالة ومروح، تروحي تجري بدلي هذيك القناديره، بدلي هذيك نحيلي هذيك الطبلية اللي راهي معمره بليدام، مشطي شعرك. حتى سرحي هكا شوية برك، على بالي ولادك شنشفوك، روحي برك. لهنا راني نحكي لكم في القش نتاعي اللي هذه القندوره خيطتها انا بيديا للعيد، وخيطت هذوما les accessoires تاعها بعد ليا انا للعيد. درت لها مريوحات simples، شريت galon وهذوما les pièces كانوا لاصقين فيه نحيتهم ولصقتهم على قسطويه، ودرت هذيك الباغيت هاي اللي كنت نحكم بها شعري، درت لها nœud، ودرت serre-tête، ودرت chouchou، ودرت هاكم تشوفوا تتربط بالخيوط على الجناب. هنا راهي ماهيش محدده، ما قدرتش نحدد والله، قلت المهم نصور لكم وصاي، ما لقيتلهاش بشماقه assortie معاها شغل تكون vert d'eau ولا تكون هذيا ال rose هذيا المليح. وليت شريت هذيا البشماقه ال rose وفرات، mais جات معاها، فهمتوني، مش لي حاجة عايره ولا. و chaque fois نشري vernis وما نديروش عجلة صلاة، راني نشري نصور لكم فرات، والله اني قلت بربي ما عادش نشريه، خاطر قاعدة نشري ونصوره لكم فرات ومن بعد ما نستعملوش. لا علينا، قلت لك اخوتي جستي النبض وقتها يعود مروح، بدلي هذيك القناديره تفحفحي، دوكا كاين كلش ونظافه ثم نظافه، ديري les brumes، les parfums، كاين الطالك، كاين المخمليات، كاين واش تبغي كاين. دركا شوفوا في وقتنا كلش كاين، انت برك اذا حبيتي ولا اذا ما حبيتيش، باش نكونوا صرحاء مع بعضنا، انت اذا حبيتي ولا اذا ما حبيتيش. اذا انت ما حبيتيش راكي تلقاي روحك نهار طول وانت مهمبره، هذيك انت اللي ما حبيتيش تولي bien، خاطر كلش دركا متوفر، حتى ماديا سيدي، نقولوا ماديا ظروفنا عيانه، معليش، احنا كنا نعرفوا ال situation، احنا كل نشرو من marché واحد، باش وحده لا تفوخ على وحده. لا علينا، لهنا ال sac شريت Hermès بعد bleu jean، شريت l'ensemble هذا bleu jean، شريتو هذيك الصوندال تاع المكرامي، عجبتني مت عليها البيج هذيك. l'ensemble هذيا تاع فرنسا، normalement شريتو 680، الله اعلم. المهم دوكا نعتلكم ال ticket تاعو وشريتو منين، شريتو من ياس مول. لا علينا، قلت لك اخوتي نظافة ثم نظافه. اكدي لي على النظافه. شوفي شعيراتك سبسبيهم، رويحاتك فوحيهم، لحمك اخوتي ما عباليش انايا نظفي وعاودي. كاين هذوك les brumes اللي يجي فيهم ال brillant، هذاك ال brillant هذاك الرقيق خلاص اللي يمد لك لمعة لل corps نتاعك. كاين كلش، كاين كلش، فهمتي؟ اني قلت لك كاينه واحدة تبغي واحدة ما تبغيش، هذه هي. واستني نزيدك حاجة اخرى باش ما نظلموش يا خوتي. كاين راجل من عند ربي، من عند ربي يقوم بيك، من عند ربي ذاك العبد نقول لك يشوف ليك ولعينيك ويقول اليوم العيد. وكاين عبد والله شوفي تتعبي معاه شوية تلقاي نتيجه، وكاين هذاك العربي الندبي اللي مهما تديري معاه اعوج اعوج. شوفي راهو حاشاكم ذيل الكلب، حاشاكم هذاك مسود. حتى ذيك la robe شريتها من قسنطينه centre-ville، شريتها من سان جون، وشريت لها حتى هذه البليغة حتى هي تاع شغل كروشي. نقول لكم الصيف هذا جايني على الحوايج هذوما المنسوجين. المهم شريت هذه ال ballerines حتى هي شريتها ب 420، و la robe هذيك شريتها حتى هي واحد 680 700 حتى هي. مهم باش تشري غوب مليحة دركا نقول لك 700 تحطيها. وشريت هذايا ال tote bag شريته من ياس مول، يمكن بنشرب 300 ولا، مهم حتى هو شريته نفس ال thème. ايه شريته صيافي وتاع بحر، خاطر ربي يعيشك من العيد للبحر طول. وشريت هذه la poupée ذي اللي تعلقي فيها les accessoires نتاعك. لا علينا، قلت لك حبيبتي نظافة ثم نظافة، الكلمة الحلوة، اعرفي برك كيفاش لزيه بالحضرة اللي تكون في محلها، ما تكثريش ياسر تقلقي لعند راسو، اعرفي وقتاش تهدري، اعرفي وقتاش تصاوبي هدرتك، اسمعي كثر ما تهدري، ديري شوية اجواء، بدلي شوية الاجواء. مش كل ما يدخلوا انت قارنة حواجبك، على بالي الولاد يخرجوك من رحمة ربي وأمة محمد الكل سمعت صوتك، وجيرانك اللي راني طول نقولها لماما، نقولها ماما خوتي اللي قال الزواج صوت راس، طول عمرنا مستورين في ديار والدينا، ملي زوجنا وحنا طار علينا ستر. والله يا ربي. هيا قولي لي مش جيرانك كل سامعين صوتك؟ هيا خوتي دقيقة حقيقة. لا علينا. لهنا شوفوا راني راح نجرب لكم l'hachoir اللي شاركتكم به المرة اللي فاتت، الفيديو اللي فات، راهو يهبل والله. لا ما هو اشهار، راني ننصح فيكم باش ما تقولوش. عجبني يهبل. دوك تشوف كيفاه رحالي la viande hachée خير مما يرحيها لي الجزار، طيب هالي و en plus نحالي دوك العصوبه كل من بعد هيك juste سلتهم فريت. لهنا راح ندير شخشوخه، راح ندير فيها التراكب تاع الكفتة وشوية تاع لحم حمراء. هذه هي، وقلت لك toujours التبسيمه، نحينا هذيك القرنه تاع الحواجب. راني على بالي قلت لك المسؤولية والولاد والضغط وكل شيء، ما يدلي راجلك باش يبادلك بالمثل، تتحسن نفسيتك. يعني شوفيها من المنظور هذا، فهمتي؟ كاين ناس تقول لك وين وعلاش حتى ندير له، وعلاش حتى نضحك له، وعلاش يا خوتي. وعجلت نفسيتك بعد كي تعيشي مع انسان شغل انت تعامليه bien وهو يعاملك bien، automatiquement نفسيتك بعد ترتاح، فهمتيني؟ وكلش على العامل النفسي، كلش على العامل النفسي. قلت لك يعني بعد الشر ربي يعافينا وربي يسترنا ان شاء الله احنا والسامعين. ال cancer يعني ربي يعافينا منه، راهو يحكم ثاني من كي تكون النفسية على بالك طايحه، وذاك الانسان طول stressé وطول مهموم وكل شيء، بعد الشر علينا، يعني يحكم هذاك المرض الخامج. يعني كلش régler نفسيتك، والوقت هذاك اللي راكي toujours عايشه فيه راجلك، واش درتي واش عملتي واش درتي، هذاك راهو ماهوش اهتمام، هذيك راهي خنقه خنقه. والراجل ما يشتيش بنتي اللي تخنقو، رخفي روحك شويه. لا علينا. لهنا نحط الطرف تاعي تاع اللحم، ورايح نحط les boulettes نتاعي تاع الكفتة مع هذيك شوية تاع البصل مع صبيبه تاع الزيت وعادي. لهنا الكفتة تاعي عادي راح ندير لها عظمه، شوية تاع الدقاق تاع الفريك، التوابل، ما تنساوش رشه صغيرة تاع كمون قلت لكم، ما تنساوش الثوم. اللي عندها المعدنوس دير، انا ما عنديش ما درتهاش، واصلا شتو كي نديرها في les pâtes ما نديرهاش كيما كي نديرها الكفتة عادية ندير لها المعدنوس، كي نديرها في les pâtes ما نديرش خلاص المعدنوس. وهذه هي، واجني سيدتي وكركبي وطيشي في la sauce. هذه هي، قلت تهلاي في النظافة وفي les zones intimes. يما خويتي شوفي، رانا بشر ورانا شغل كيفاش نشرح لك، رانا عادي بشر. شوفي احنا كلنا عرقو، يعني باش دوك نهضرها لكم بالمشرمحي، ارواحي خويتي ارواحي على سعدي، هاكي عدتي بوجديه، كي عدتي بوجديه وما تعرفيش، ارواحي خويتي. قلت لك احنا كل ما نعرفوش. هذه اللي قلت لماما امس، قلت راني راح ننصحهم، قالت لي انصحيهم حتى تصرى لك ريبيكا. المهم قلت لك اخويتي الواحد ينصح ينصح ومن بعد تتفقس في راسه. المهم هذه هي، شوفي الوحدة راهي دير اللي عليها، كي يكون مكتبه لك ربي راهو يجيك. شوفي يجيك يحبي كي يكون مكتبه لك ربي. شوفي انت تكسلي وتقلشي، انت تقول له عافني هو يجري من وراك، هذيك يكون ربي مكتبه لك. mais اقسم بالله كي يكون ربي مش مكتبه لك ويربطه لك بالحبال وما على باليش انا شفتي وتجرجري حتى بالطرق الاخرى، والله يا بنتي لا يشم فيك. هذيك يكون ربي مش مكتبهولك. انت اسعاي، انت اسعاي يا خويتي. ما كاينش كيما اللي تبغي دارها متهنيه وما تبغيش روحها خويتي والله اميره في دارها، ما كاينش اللي تبغي الاستقرار، فهمتيني؟ انت يا حاولي وان شاء الله يا ربي ربي مش راح يخيبك، فهمتيني؟ خاطرك تسعي في حاجة الخير. واللي خويتي جربت هذه الطرق كله وما نفعش معاها، خويتي عليك وعلى الدعاء، ادعي ربي خويتي، قومي الليل، بالك والله ما تدري ربي كيفاش يبدل لك احوالك الى احسن حال. لهنا هاني درت la sauce قلت لكم وقليتها bien مع الهريسه مع الطماطم. كانت عندي كعبه تاع جريوات رايحة تفسد، طيشتها معاها، مش راح تفسد شغل بدات تذبال، فهمتوني؟ باش ما نضيعش وليت طيشتها معاها شوية ذابت خلاص مع في الكوكوط. طيشي هذاك الحمص قلت لك، الطماطم، التوابل نتاعك، شوية راس الحانوت برك وشوية فلفل كحل. نشتي راس الحانوت في الشخشوخه، كاني ما يشتيهاش. les boulettes تاع اللحم والطرونشه تاع اللحم نتاعك، قفلي الكوكوط نتاعك. من بعد ما فارت الشخشوخه نتاعي، لهنا رايحة نجمرها، نصب عليها شوية تاع la sauce ونخليها تتجمر، ومن بعد نفركها بشوية تاع الزبدة ونزينها بهذوك اللحومات وعظام مشرشمين وهذاك الفلفل اللي طابت بيه، وفهمتوني؟ فلفل حار. مستحيل انه شخشوخه من بعد ما طيشي لهاش فلفل حار، طيشي حتى زوج قرون ولا ثلاثة كي تكوني اكيدة انهم. ما همش مثقوبين، ما يخرجولكش الحرور للناس اللي ما تاكلش الحار. sinon بغيت يا البنات لهنا malgré غير انا وراجلي بغيت ناكلها في القصعه، ومش القصعه الاخرى، يعني عندي القصعه العادي ذيك تاع ماليزيا الله الله تاع الحطه، لا بغيتها في هذه في القصعه تاع الحطب. بغيتها ناكل هذيك الشخشوخه ال traditionnelle بنينه بنينه تهبل. المهم شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. فركتها كيما هيك ودرت لها هذوك العظيمات. قلت لك حبيبتي تهلاي في les zones intimes، قلت لك الناس كل تعرق، الناس كل تعرق، ما كانش انسان ما يعرقش، mais كاين les solutions باش تستيكي روحك. اضعف الايمان يا بنتي، الصابون والشب تطلعي تشعلي، والماء اكثر منه ما كانش، اكثر من الماء ما كانش. اني قلت لكم نقولها ونعاودها غير اللي ما تبغيش. وهذه هي واش راح نقول لك، الكلمة الحلوة والتبسيمه وتكثرش الهضرة، وسمعي اكثر ما تهضري. يعني اكدت لكم عليها وعاودت. والراجل قلت لكم يكره المراة اللي تعكسو، اللي يقولها حمراء تقول له كحلة، يقولها بيضة تقول له خضراء، يقولها يكره المراة اللي تعكسو. انفخيه شوية، عرفي كيفاه، حلوي شوية لسانك ونفخيه شوية. قال انا يعجبني رايك ولا خير تعطيني رايك في هذيك الحاجة، اعرفي كيفاش. وشوفي يا صاحبتي، عزي روحك، اذا لبسوا ولادك تلبسي قبلهم على مقدور راجلك. مش نهار طول وانت يا مهمبره وغير ولادي ولادي ولادي. معليش احنا كل يعني انا راكم على بالكم انا يعني ما كتبليش ربي ما عنديش وليدات، لكن عزي روحك، يلبسوا وليداتي نلبس حتى انا، فهمتي؟ يلبسوا وليداتك تلبسي حتى انتي وتحطي الحطاطي، وهذه هي، كبري بروحك حتى انتي. حاولي طول انك تبدلي من روحك، اليوم راكي لابسه غوب، غدوه راكي لابسه بونطالون، نهار اخرى راكي ça dépend لابسه jupe، ولا اليوم شعرك ondulé، غدوه راهو curly، بعد راهو lisse، ديري طمطومه، بعد ما على باليش queue de cheval، اليوم ديري serre-tête جديدة. العام هذا مثلا شعرك مديرت له بالياج، العام الجاي ديريه بوغدو، العام اللي بعده على بالك تغيير لنفسيتك بعد، ويعكس تأثير اهتمامك على نفسك على الزوج نتاعك بعد. وهذه هي، لازم دايما changement في روحك. Il a l'impression de changer à chaque fois une nouvelle femme alors que هي c'est sa seule femme. وصلت معكم نهاية الفيديو حبيباتي، ما بقى نقول لكم غير اتهلاو في بعضكم، والى الملتقى القريب في فيديو جديد اخر ان شاء الله. مع تكملي la vidéo بعد تروحي direct تتهلاي لي في رويحتك. باي باي.